كللللللللللوش مصطفى وصل 700 مشترك. كللللللللللوش ألف مبروك إن شاء الله توصل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير. وياكم مصطفى من قناة Game Station. اليوم بجيتكم فيديو جديد، وهذا الفيديو احب اشكركم على 700 مشترك، وان شاء الله اقدم لكم الافضل. اليوم راح اشوفكم السحب مال giveaway اللي هو عبارة عن 5 حسابات ماينكرافت اصلية، الخمس فازين شنو فائزين. هاي الفيديو على السريع بتليفون، يعني صورته بالتليفون حتى اشوفكم السحب مال giveaway. طبعا بس اكو صارت مشكلة بالتعليقات، انه قالوا لي اكو ناس مسيح، يعني اكو ناس مسيح ما قدروا يقولون لا اله الا الله محمد رسول الله. فشباب اللي مسيحي مسلم كلكم يعني اخواني. طبعا اللي ما سوى like واللي ما اشترك كلكم دخلتكم بال giveaway حتى لا حد يزعل. 110 كلهم دخلتهم بال giveaway. ويلا نبدا بال giveaway. ف yep، مثل ما قلت لكم كلكم دخلتكم، اللي سوى like وذن الحبشكلات همات، اللي طبعا اكو اكثر من واحد دخلت اسمهم باثنين، يعني اثنين مرتين دخلتهم لان يستاهلون، كانوا يدعموني بيجينا الفيديوهات. احب اشكركم على الدعم اللي صار، واشكركم على 700 مشترك مرة لخ. ويلا نبدا بالسحب. طبعا شباب مثل ما قلت لكم هذا السحب مال ال giveaway راح يكون بسيط، تصور بتليفون Note 4، وهاي مال الزلاطة ما اعرف شنو هي، وهاي اوراق شكشكتهم كتبت بين اسم. طبعا اكو 110 ورقة ما عدا اللي كتبت اسمهم مرتين لانه كانوا يدعموني، واذا دعمتوني وشفت اكو ناس دائما تعلق لي وهاي فاكيد راح ادخل اسمها مرتين. فيلا نبدا بالسحب. طبعا هاي الاسماء مهم، يلا نشوف يا هو صاحب الحظ اللي راح يفوز بأول حساب ماينكرافت أصلي. يلا شوف من أول واحد. لحظة شلون، لحظة. هذا اسمه، شوف نشوف عدل focus. هذا اسم قناة 9 بايتر، هاي 9 بايتر. هذا أول فائز، مبروك. راح أجيك على الفيس وأعطيك الحساب. مبروك حساب ماينكرافت أصلي. نجي على الثاني، نذير العراقي PH. طبعا هو اسمه بالانجليزي بس كتبته بالعربي. مبروك الحساب وراح ادزلك اياه على الفيسبوك. هاي 2، بعد 3 فائزين محظوظين. شباب قبل لا اكمل سحب، اي واحد ما راح يفوز فان شاء الله يفوز بال giveaway ات الجايه، فلا تسوي dislike لانك ما فزت، يعني هواي غيرك ما راح يفوزون. فطي like للفيديو بكل الاحوال، وان شاء الله اسوي giveaway اقوى واقوى. ف yep اختارينا هذا وعفناه، خلينا نرجع له. هذا منو؟ احمد هيرو. احمد هيرو راح اجي، مبروك الحساب ماينكرافت اصلي، حجيك على الخاص واعطيك الحساب. هاي صاروا 3. شوف بعد، هاي يمكن فارغة ذيك شمرتها. هذا منو؟ محترف الالعاب. so focus. محترف الالعاب، مبروك يا محترف الالعاب، راح يجيك الحساب على خاص. صار ويانا 4 فائزين، بقى ويانا فائز واحد محظوظ ان شاء الله يفوز بالحساب. شباب قلت لكم اللي دعمني دخلت اسمه مرتين فلا حد يزعل. ويلا يلا شباب ان شاء الله يطلع لكم حساب. طبعا قبل عفوا بعدين احكي هذا الموضوع. شباب ان شاء الله يطلع، ان شاء الله يطلع واحد. يلا عالم الالعاب World Gaming، مبروك حساب ماينكرافت اصلي، احجز لك اياه على الخاص. يلا صار معنا 5 فائزين مثل ما قاعد تشوفون، ذولا كلهم ما فازوا. طبعا حظ اوفر. طبعا بس خلي اسحب واحد، يمكن هذا طبعا صاحبي علاوي، اني متفق 5 بس احطيه حساب همات على الخاص. خلينا نسوي ال focus. اني ما ادري هذا اسمه بس قلت خلي اسحب واحد حتى لا حد يزعل. فمكمل 5 سويت لكم 6 حسابات. يلا وان شاء الله عجبكم المقطع، وانتظرون بال giveaway ات الاخر. لا تنسون ال like وال subscribe. يلا اشوفكم بالمقطع الجاي ومع السلامة.